يا أرض عاد وما في القوم مثلهم، يا أهل أحقافي من نسلكم رسل. يا أرض عاد وما في القوم مثلهم، يا أهل أحقافي من نسلكم رسل. هود ينادي إلى الإسلام معتصما، وأنتم الباس كم دلت لكم سبله. قل للحضار مهما شط مهجرهم، يا مهد كندتكم طابت لكم نزله. قل للحضار مهما شط مهجرهم، يا مهد كندتكم طابت لكم نزله. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم جذور حضرمية. ذكر أصحاب السير أن من وفود حضرموت وفد الصدف، حيث وفدوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، عاش في 14 رجلا. فلما قدموا وافقوا النبي عليه الصلاة والسلام وهو على المنبر يخطب، وذلك في حجة الوداع. فجلسوا ولم يسلموا، فقال عليه الصلاة والسلام: أو مسلمون أنتم؟ قالوا: نعم. قال: هل سلمتم؟ فقاموا قياما وقالوا: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. فقال: اجلسوا. فجلسوا، ثم سألوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن أوقات الصلاة، وفيه حرص الصحابة على أوقات الصلوات وعلى الصلوات والإتيان بها على وجهها في وقتها. وربما هاجر الوفد من حضرموت إلى المدينة ليسأل عن أوقات الصلاة. فالله الله في الصلاة أيها الشباب، مع وفد الصدف وسؤال عن أوقات الصلاة تكون فاتحة لحلقتنا هذه من برنامجكم جذور حضرمية. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، حياكم الله في حلقة جديدة في برنامجكم جذور حضرمية. مشاهدي قناة حضرموت الفضائية، سنكون الآن في فقرة ضيف هذه الحلقة، وضيفنا في هذه الحلقة هو سعادة السيد الحبيب أبو بكر بن أحمد بن أبو بكر العطاس، وهو رئيس مكتب الرابطة العلوية في جاوة الوسطى. ولا شك الرابطة العلوية لها دور فاعل وكبير وقديم وتاريخ أيضا متجذر في نشر الدعوة والمساهمة في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى في جاوة وفي كل جزر أندونيسيا، وفي الشرق جنوب أفريقيا، وفي جنوب شرق آسيا عموما. لكن قبل أن نبدأ حوارنا هذا سنرجع مرة أخرى إلى حضرموت، هناك إلى حيث الجذور الحضرمية وإلى مسقط رأس الآباء والأجداد في مدينة حريضة التاريخية. سوف نشاهد سويا تقريرا تلفزيونيا عن مدينة حريضة، ثم نعود مرة أخرى لنشرح في حوارنا هذا. مشاهدينا الكرام، كونوا معنا ولا تذهبوا بعيدا. حريضة مدينة جميلة من مدن وادي حضرموت، أسفل وادي عمد، يحدها من الشرق وادي العين وحورة، ومن الغرب وادي رخية وعمد، ومن الشمال أيضا وادي العين وحورة، ومن الجنوب دوعا. حريضة طبيعة خلابة وجمال بديع وجاذبية تميز المدينة عن غيرها، تذهلك جبالها الشامخة، فهي تحفظ تاريخا منقوشا على صخورها أبدعته وتفننت به طلائع فجر التاريخ في تلك الأزمنة الغابرة. وما يدهشك في هذا هو أنك حين تسأل الأهالي عن المعالم الأثرية يبادرونك إلى إجابة عادية: من آثار قوم عاد،
يعود تاريخ حريضة إلى زمن عاد لمالكها العادي شداد بن عاد المدفون في بير غمدان بحريضة، وكانت مسماة باسمها الأقدم مذاب. وقد سميت حريضة على اسم قبيلة حضرموت التاريخية على بطن منها اسمه حريضة. كانت ترد إليها القوافل من صنعاء ومأرب، وكانت بها أسواق، وكانت من أهم المدن ذات الوظيفة الدينية. فقد وجد في النقوش الحضرمية التي عثرت عليها البعثة الفرنسية التي نقبت في حريضة سنة 1979 ميلادية خريطة دينية لوادي حضرموت انطلاقا من كتابات المعابد. وأرض حريضة من أجود الأراضي الزراعية التي تسقى بمياه السيول والأمطار، وتزرع الحبوب وغيرها من المنتجات. ولهذا السبب شجعت مثل هذه الدوافع هجرات قبائل عربية من وسط الجزيرة العربية وشمالها كبني مرة وغيرهم للسكن في وديان حريضة وعمد وغيرها من القرى والوديان، وقاموا بتعميرها. ولعل المكانة الدينية القديمة ظلت للمدينة في عصور أخرى بعد أن سكنها آل العطاس وغيرهم. ويمكن القول أن حريضة تأتي أهمية مكانتها من القيمة التاريخية بدرجة أولى التي تمثلها في تاريخ ممالك ما قبل الإسلام في جنوب الجزيرة العربية كمدينة دينية مقدسة وجد بها أهم المعبودات الوثنية لسكان حضرموت قبل الميلاد بآلاف. من أعلامها عمر بن عبد الرحمن العطاس المتوفى سنة 1072 هجرية، وعبد الله بن علوي بن حسن العطاس المتوفى سنة 1334 هجرية. مرحبا مرة أخرى مشاهدينا الكرام، حياكم الله في حلقتنا هذه مع ضيفنا مع الحبيب أحمد أبو بكر العطاس من مدينة حريضة. الحبيب أبو بكر بن أحمد العطاس، حياكم الله. في بداية هذه الحلقة يسعنا أو يسرنا ويشرفنا أن نستمع منكم إلى نبذة عن الميلاد وعن الدراسة والتعليم والنشأة وحركة وسفر وهجرة العائلة. أعطونا لمحة وفكرة عن حياتكم، البداية أو مطلع حياتكم ونشأتكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abu Bakar bin Ahmad Al-Attas, saat ini selaku Ketua Rabithah Alawiyah Jawa Tengah dan DIY. Saya lahir di Pekalongan pada tanggal 16 Februari 1978 di kota Pekalongan. Abah saya lahir di Pemalang dan kakek saya Abu Bakar bin Ahmad bin Umar Al-Attas lahir dari kota Huraidah Tarim. Huraidah. Nah, Hadramaut. Nah. Hadramaut. Di Indonesia ini SD sekolah di Ma'had Islam di Pekalongan, lulus Ma'had melanjutkan ke SMP, SMA dan kuliah di Universitas Islam Indonesia di Yogyakarta. Setelah lulus dari Yogyakarta, kami kembali ke kota Pekalongan. Lalu saya diajak oleh paman saya untuk masuk ke dalam perkumpulan Rabithah Alawiyah. Pada tahun 2005 awal kami masuk. Di Rabithah saya selaku ketua bidang sosial yang membawai bidang-bidang sosial di mana ada kesehatan, kematian, munakahat, pendidikan, dan lain-lain. Setelah berjalannya waktu 5 tahun kemudian, kami diminta untuk masuk ke dalam jajaran Rabithah Alawiyah Jawa Tengah dan DIY. Dan pada waktu kepemimpinan Habib Zain bin Umar bin Smith, kami diangkat sebagai Ketua Rabithah Alawiyah Jawa Tengah dan DIY. ما شاء الله ما شاء الله. التحقتم مبكرا بالرابطة العلوية، وكما ذكرتم كنتم في يعني قسم المساعدات الإنسانية.
قسم المساعدات الإنسانية، لو نتعرف أكثر على نشاط هذا القسم في الرابطة العلوية وما يندرج تحته من ما ذكرتم من المناكحة والأموات وكذلك أيضا مساعدة الفقراء، لو تعطونا أيضا فكرة أوسع عن هذا القسم وطبيعة الخدمات التي يقدمها قسم الرعاية الإنسانية. Jadi dalam bidang pendidikan yaitu memberikan beasiswa kepada siswa-siswa baik putra dan putri dari SD, SMP, SMA sampai universitas. Bagi yang kesehatan, apabila ada yang sakit, kita bantu dengan biaya kesehatan. Nah, saat ini طبيعة الأنشطة الصحية وما أنواع الخدمات الصحية التي تقدمونها. Itu biaya kesehatan atau kerjasama dengan rumah sakit yang berada di Kota Pekalongan pada saat itu, dan memberikan asuransi kesehatan kepada para orang-orang yang memang istilahnya punya kemungkinan untuk sakit, itu yang berpotensi sakit, kita bantu dimasukkan ke dalam asuransi kesehatan. Saat ini namanya BPJS. Kita biayai sampai apabila mereka sakit, dia akan mendapatkan pembiayaan kesehatan tersebut. شكرا جزاكم الله خير، بارك الله جهودكم. في جانب العلاقة ذكرتم أن هناك خدمات تقدم لكبار السن والعجزة، وأنه عبر الرابطة بالتنسيق مع الجانب الرسمي الحكومي يمكن تسهل لهم خدمات مجانية. كيف علاقتكم مع الجانب الرسمي؟ كيف تعاون الجانب الحكومي مع الرابطة في أنشطتها وأعمالها الإنسانية؟ Di dalam Arobitoh ini menjalin hubungan yang baik dengan seluruh elemen, baik dari pemerintah, TNI, Polri, lembaga ormas lain yaitu seperti Muhammadiyah, Al-Irsyad, Nahdlatul Ulama, kita berhubungan baik. Dan di situ pemerintah memang telah menyediakan dana tersebut untuk ormas-ormas yang memiliki kesempatan untuk bisa mengambil dana tersebut. Dan alhamdulillah hubungan kami dengan mereka dengan hubungannya sangat baik dan saling membantu untuk yang berada di Pekalongan, Jawa Tengah dan Indonesia pada khususnya umumnya. ما شاء الله جهد مبارك وجهد طيب جدا، وهناك تعاون وهناك شراكة وتنسيق مع الجانب الرسمي مع الشركاء أيضا العاملين في نفس الميدان. لكن ضمن أيضا الخدمات الإنسانية التي ذكرتم أنكم تقومون بها، هناك عندكم جانب في الرابطة هو ما يتعلق بخدمات الموتى. لو أيضا شرحتم لنا يعني ما هي الخدمات التي تقدم، ما هي التسهيلات، المعونات التي تقدمها الرابطة في هذا الجانب. Apabila ada keluarga di Arobitoh ini ada pelatihan untuk pemulasara jenazah. Jadi kalau pelatihan pemuda-pemuda dan alawin untuk pelatihan pemulasara jenazah atau mengurus jenazah, itu yang dibawai langsung juga oleh Habib Zaki Al-Habsyi. Itu dilaksanakan di DPC hampir di seluruh Jawa Tengah, bahkan ada yang di Jawa Barat. Apabila ada keluarga yang meninggal, Arobitoh Alawiyah akan membantu seluruh dari persiapan perlengkapan untuk jenazah dan untuk pemakaman dan ambulan dan segala sesuatunya. Jadi apabila ada keluarga yang meninggal memerlukan bantuan, bisa dibantu sampai dengan prosesi penguburan sampai selesai tanpa mengeluarkan biaya apapun. ما شاء الله إكرام الموتى وما شاء الله القيام بواجب الكفن وما يتعلق وما يتبع ذلك من تغسيل إلى غير ذلك، خصوصا للمحتاجين وللفقراء والمقلين. بركة جهودكم وجزاكم الله خيرا. بما يتعلق بالرابطة العلوية، طبعا غالبا ما يحدث هنا
في المهجر الحضارم في اندونيسيا في جاوا ينعكس ايضا على حضرموت، ويظهر ايضا اثره والصدى في حضرموت لانها كلها بيئه حضرميه. تاسيس الرابطه، سمعنا كثيرا عن الرابطه العلويه في حضرموت، وسمعنا كثيرا عن برامجها ومشاريعها. متى تاسست الرابطه العلويه؟ ومن هم ابرز المؤسسين الذين اسسوا الرابطه العلويه؟ Jadi Arobito Alawiyah didirikan pada tanggal 27 Desember 1928 oleh Sayyid Muhammad bin Abdurrahman bin Syahab yang pertama kali menjadi ketua Arobito di Jakarta. Didirikan bertujuan untuk mengakomodir kepentingan keluarga Alawiyin untuk supaya bisa lebih terorganisir dan diajukan permohonan untuk pendiriannya kepada Dewan Hindia Belanda pada waktu itu, dan diterima dan diberi persetujuan oleh Dewan Hindia Belanda itu, dan akhirnya dibukalah. Di sana kan mereka mengerjakan kegiatan-kegiatan yaitu sosial, pendidikan, dan pertama kali di pendidikan yaitu Jamiatul Khair yang dibuka pertama kali di كانت Indonesia. جمعية الخير ثم تحولت إلى الرابطة العلوية. Jadi pendidikannya namanya Jamiatul Khair. Arobito untuk organisasinya. Muasasahnya Arobito untuk pendidikan di Jamiatul Khair. نعم يعني هناك جمعية الخير ثم أيضا جاءت بعدها الرابطة العلوية، لكن هذه جهة مستقلة وهذه مستقلة. ما الفرق بين نشاط جمعية الخير والرابطة العلوية؟ Jamiatul Khair itu fokus kepada pendidikan. Kalau Arobito fokus di bidang organisasi untuk kemaslahatan Arobito Alawiyah, keluarga Alawiyin. Dan ada satu lagi yaitu Darul Aitam, itu khusus untuk aitam, untuk anak-anak yatim yang di bawah Arobito Alawiyah. إذا الرابطة العلوية تخصصت في جانب المساعدات الإنسانية، الجانب الاجتماعي ربما، وبقيت جمعية الخير كما هي لكنها متخصصة في جانب التعليم وجانب التربية. نعم. شكرا سعادة الحبيب أبو بكر. هناك سؤال آخر يتعلق بالرابطة العلوية بين اليوم والأمس. هل هناك فارق؟ هل هناك اختلاف؟ هل هناك يعني يمكن نقول تباين؟ كيف كانت الرابطة العلوية بالأمس وكيف الرابطة العلوية باليوم من حيث تقديمها الخدمات، من حيث أنشطتها، من حيث أعمالها؟ هل كانت بالأمس مثلها اليوم أم اليوم أفضل، أو كانت بالأمس أفضل؟ أيهما كان الأفضل؟ لكن قبل أن نستمع للإجابة مشاهدينا الكرام سوف نذهب ونشاهد سويا استطلاع للحضارم في إندونيسيا، ونعود مرة أخرى ونواصل حوارنا هذا ونستمع إلى إجابة هذا السؤال من ضيفنا الكريم، فكونوا معنا. أنا اسمي كريم أحمد بن محمد بن عبد الله بن أبو بكر بن شيخ الجفري، جدي أصلي من حضرموت ومن سيبون. أيوة من سيبون. اسمي عمر بن حسين السقاف من حضرموت من سيول. أنا لسه أنا بس هذا أنا شفت أخو جدي أول سنة يعني تقريبا قبل 25 سنة. نعم زرت حضرموت سنة 96. 5 سنوات أنا جلست في حضرموت في تريب في دار المصطفى. درست عند الحبيب عمر بن محمد بن سالم الحفيد. لا في هذا اسمه مطيع بن سقاف بن سقاف الجفري. عنده ولد اسمه دكتور محمد بن مطيع بن سقاف الجفري، الحين موجود في سيول. موجود. نحن عندنا أقارب
في حضرموت في سيون عند علي بن عبد الله في سيون في جبل. هكذا عدنا لكم مشاهدينا الكرام، حياكم الله من جديد، ومرة أخرى نواصل حوارنا مع سعادة السيد أبو بكر أحمد العطاس. حياكم الله سعادة السيد أبو بكر. كنا نتساءل قبل الاستطلاع عن الرابطة بين الأمس واليوم. تفضلوا، هل تلاحظون هناك فارق بين الأمس واليوم؟ Yang lama memang sudah bagus berjalan. Saat ini kita meneruskan jalannya roda organisasi, sehingga saat ini kita berjalan sesuai dengan yang telah digariskan oleh pendahulu kita, dan insya Allah ke depan kita berusaha untuk semakin baik dan semakin baik lagi ke depannya. ما شاء الله. نعم نعم. لكن مرة أخرى يعني من حيث التأثير، من حيث الحضور الكبير والقوي، هل كان التأثير أقوى في الرابطة زمان أو اليوم تأثيرها أكبر مما كان في الزمن المتقدم؟ Dahulu Arobitoh juga di zaman itu berpengaruh pada habaib-habaib pendahulu, itu berpengaruh, dan alhamdulillah diteruskan sampai sekarang oleh para penerusnya, para habaib-habaib, yang saat ini ada beberapa habaib yang memang dapat pengaruh yang besar di Indonesia ini. ما شاء الله. هناك أمر آخر، وهو ماذا يعني بذلت أو ما هو دور أو ما هي جهود الرابطة، ما هي جهود الرابطة رابطة العلويين للإفادة من التكنولوجيا الحديثة في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، في تقديم الخدمات الإنسانية، في يعني التعريف بالإسلام إلى غير ذلك. كيف استفدتم من التكنولوجيا الحديثة؟ Kita memberi pelatihan kepada pemuda-pemuda untuk bisa melakukan podcast untuk ceramah, tapi dengan cara podcast yang disiarkan dengan ke stasiun televisi, radio, dan lain-lain. Mungkin itu yang dakwah yang saat ini. Dan sistem administrasi dan pelaporan Arobitoh sekarang sudah dirapikan dengan sistem laporan-laporan yang tercatat secara komputerisasi semua. ما شاء الله ما شاء الله. إذن الرابطة استطاعت أن تطور من أدائها وعملها، وتطور من أدائها ومن عملها، وكذلك أن تضيف التكنولوجيا وتوظفها. في جانب توظيف التكنولوجيا والتواصل مع الجيل الجديد، مع الشباب، هل تلاحظون هنا تأثر الشباب بالدعوة، بالمظاهر الإسلامية، بالتدين؟ هل هو الآن يعني في تحسن إلى الأمام، أم تلاحظون أن هناك تراجع في مستوى التدين لدى الشباب؟ Ya, dari perkembangan tersebut membekas sekali terhadap pemuda-pemuda, di mana mereka bisa mengikuti pengajian atau mengikuti madrasah-madrasah walaupun dari jarak jauh, mereka dapat mengikut perkembangan tersebut. Lalu yang kemudian alhamdulillah pemuda-pemuda ini bisa mengikuti dari program Nabawi TV, itu program Pondok Sanad yang dilewatkan melalui Nabawi TV. Jadi itu sangat membantu sekali, walaupun mereka berada di Indonesia, dapat mengikuti pelajaran dari Tarim dengan ditranslate ke bahasa Indonesia melalui program Majelis Sanad Nabawi TV tersebut. جميل جميل. لكن الشباب الآن، ملاحظتكم من خلال المظهر العام حتى ربما في الشارع، هل تلاحظون أن الشباب في إقبال، في تمسك أكثر بالدين، تمسك بالأعراف، أعراف الآباء والأجداد الحميدة، أم في تراجع وفي ضعف؟ Saat ini semenjak 5 tahun ke belakang ini, pemuda-pemuda setelah lulus dari SD,
sekolah dasar, mereka banyak sekali yang meneruskan ke pondok-pondok pesantren. Jadi minat pondok pesantren ini sangat besar sekali saat ini. Yang tidak masuk pondok pesantren dari keluarga Arobitoh ini hanya nggak seberapa besar, baik di kota Pekalongan sendiri maupun di kota lain. Seperti saya punya anak 3, semuanya ke pondok pesantren. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، نفع الله بالجهود. وجانب آخر أيضا حبيب أبو بكر ما يتعلق بجانب المرأة ونشاط الرابطة في جانب المرأة وتوعية المرأة، مظاهر الحجاب ونشر مظاهر الحجاب بين المسلمات هنا في إندونيسيا. كيف تلاحظون نشاط أو كيف تجدون نشاط الرابطة في الجانب النسائي، في جانب المرأة؟ هل هناك إدارة خاصة بالمرأة، نشاط خاص بالمرأة، أو مؤسسات معينة، مدارس، معاهد؟ Jadi untuk para nisa, perempuan-perempuan ini alhamdulillah cukup bagus. Untuk sekarang itu banyak sekali yang untuk masalah hijab dan lain-lain, mereka sangat fokus ke situ. Sangat tertarik untuk menggunakan pakaian yang muslimah dan hijab. Lalu kami juga ada di dalam Arobitoh namanya bidang kewanitaan. Jadi di dalam Arobitoh itu terdapat bidang kewanitaan yang di dalamnya yaitu untuk perekonomian, ekonomi rumah tangga, terus untuk pendidikan pranikah sebelum menikah. Terus ada lagi setelah menikah mereka juga ada KPPAI, namanya program Arobitoh untuk membantu para syarifah-syarifah ini supaya dapat menjalankan usaha walaupun di dalam rumah dengan bisnis online dan lain-lain. Dan ada bantuan-bantuan kepada mereka untuk bantuan usaha. ما شاء الله ما شاء الله، جزاكم الله خير حبيب أبو بكر. جانب آخر نود أن نتساءل عنه، ربما يتساءل عنه المشاهد، وهو الهيكل الإداري للرابطة العلوية، التراتيب الإدارية. هل الرئيس يتم انتخابه أم يتم تعيينه؟ هل يتم اجتماع معين ربما سنوي أو ربما شهري، أو يعني كيف بشكل عام الهيكل الإداري وتسيير الأمور الإدارية في الرابطة العلوية؟ Jadi Arobitoh Alawiyah ini diketuai oleh DPP, Dewan Pimpinan Pusat. Dewan Pimpinan Pusat membawahi Dewan Pimpinan Wilayah. Ada 5 Dewan Pimpinan Wilayah, yaitu Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Kalimantan Utara, dan Sumatera. Nah, dari situ DPW tersebut membawahi masing-masing DPC, Dewan Pimpinan Cabang. Di Jawa Tengah ini terdapat 12 Dewan Pimpinan Cabang, yaitu Tegal, Pemalang, Pekalongan, Kendal, Semarang, Jepara, Pati, Kudus, Solo, Purwokerto, Banjarnegara, DIY, dan Semarang. Di 12 Dewan Pimpinan Cabang. Nah, masing-masing itu akan setiap bulan kita ada pertemuan melalui Zoom dengan Ketua Umum Ustaz Taufik bin Abdul Qadir Assegaf dengan DPP. Lalu kita setiap 5 tahun sekali mengadakan pemilihan Ketua Umum, yaitu Musyawarah Nasional se-Indonesia. Kemarin sekitar 2 tahun yang lalu telah diadakan di Jakarta dan terpilih Ustaz Taufik Assegaf. وبعد هذه الجهود المباركة المشكورة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بها، نعود مرة أخرى إلى الجذور الحضرمية هناك في حضرموت، إلى مدينة حريضة التاريخية. سيد أبو بكر، هل سبق لكم أن زرتم حضرموت، زرتم حريضة؟ Belum pernah, tapi insya Allah pengen dalam waktu dekat ini pengen berangkat ke Hadramut,
pengen ziarah ke para ajdaduna di sana di Hadramaut dan bertemu dengan tokoh-tokoh baik dari habaib maupun masyayikh yang ada di Hadramaut. إن شاء الله تزورون حضرموت وإن شاء الله نلتقي هناك في حضرموت. آمين إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله، وإن شاء الله هذا اتفاق، إن شاء الله هذا وعد إن شاء الله بإذن الله. آمين. ربنا ييسر الأمور وييسر الأسباب. لكن إذا لم تتيسر الزيارة، لكن ربما اليوم هناك وسائل التواصل موجودة وميسرة، لعلكم تواصل، لعلكم سبيل للاتصال ربما مع الأهل هناك والأجداد أو من بقي منهم. هل تمارسون بعض يعني الصلات أو بعض التواصل الموجود حاليا مع الأهل في حضرموت؟ Kalau keluarga di Hadramaut tidak ada kontak sama sekali, tapi ada keponakan yang sedang belajar di Al-Ahqaf di Hadramaut. Jami'atul Ahqaf. Jami'atul Ahqaf di Hadramaut. Untuk keluarga, sepupu-sepupu dari orang tua abah saya masih ada di sana, tapi komunikasinya sementara ini belum nyambung lagi, sudah terputus semenjak Syed Abu Bakar meninggal, sudah nggak ada komunikasi lagi. إن شاء الله بإذن الله يكون التواصل أكبر من خلال طلاب العلم ومن خلال الزيارة المباشرة، وإن شاء الله ابن أختك بالنسبة للسيد هادي العطاس إن شاء الله تحضرون حفل تخرجه في جامعة الأحقاف بإذن الله تعالى، وتزورون حضرموت وتزورون أيضا حريضة. ختاما نتوجه بجزيل الشكر لكم سعادة السيد أبو بكر بن أحمد العطاس، ونشكركم أنتم أيضا المشاهدين الكرام على متابعتكم ومشاهدتكم لهذه الحلقة وتواجدكم معنا. نشكركم جميعا، وباسمكم أيضا مرة أخرى نكرر شكرنا لضيف هذه الحلقة سعادة السيد أبو بكر بن أحمد العطاس. حياكم الله وشاكرين لكم مرارا وتكرارا. وختاما سوف نذهب إلى علم من أعلام تاريخ حضرموت، فكونوا معنا. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، حياكم الله في خاتمة هذه الحلقة مع علم من أعلام تاريخ حضرموت. في برنامجنا جذور الحضرمية قد اعتدنا أن يكون في خاتمة الحلقة علم من أعلام تاريخ حضرموت. علمنا لهذه الحلقة هو الملقب بمطين أبو جعفر محمد بن عبد الله بن سليمان الحضرمي عليه رحمة الله. كان إماما ثقة حافظا ثبتا. سئل عنه الإمام الدارقطني عليه رحمة الله فقال ثقة جبل. وقال ابن دارم كتبت بأصبعي 100,000 حديث عن مطين وقيل مطين. وقال عنه كذلك أيضا الإمام الذهبي ثقة حافظ، وكان إماما متقنا. قال الذهبي كتب التاريخ وكتب المسند وكان متقنا. وسئل لما سميت مطينا أو مطينا؟ قال كنت صبيا ألعب مع الصبيان وكنت أطولهم، فكنا نخوض في الماء وكانوا يضعون الطين على ظهري، فبصر بي يوما أبو نعيم فقال يا مطين لم لا تحضر مجلس العلم؟ قال فلما اشتغلت بالعلم توفي أبو نعيم ففاتني وما أدركته، لكني كتبت عن أكثر من 500 شيخ. فكان إماما علما رحمه الله وتقبله في عليين. وبهذا نأتي إلى خاتمة حلقتنا هذه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من حضرموت سلام للأولى رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا. من حضرموت سلام للأولى رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا. يا مسقط الرأس والأجداد تندبكم نحو الجذور
هلموا ها هنا المثل، قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا. لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل، قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا. لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل.